طول هي باشا ايه يلا وتر ده اسمه ايه ده اسمه حلو خلصت دول كلهم اهو انا همسح ده خالص اهو تمام اهو بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين شكلها ايه ها قلت لك عادي همسح بسرعه عشان ما اضيعش وقتي وحتى اسيبها بقى من ايه من نوقف الفيديو ده خلص توقف الفيديو وده بقى ايه نيجي بقى نعمل ديل ده مش عايزينه خلاص ده قلناه الشكل بقى ده مخروط عالي عن باي 1 وجنب باي 2 هيتكسر ديله هتجيب ازاي؟ هتجيب ديل ام هيطلع اهي هتجيب ديل هو شكله كده اهو هتجيب ديل ام هيطلع تحت ام 1 وتعمل الدايره بص يا بطل وترسم الدايره انا اهي ظبطت لك امورك زي الفل اهي يلا يا باشا الدايره اهي زي الفل دايره دايره اهي واهي تسال دول ما تصحوش ليه؟ دول اعملهم جوه هنا تمام؟ دي اسمها ايه؟ لو دي الفا اسمها دي الفا كام؟ الفا 1 ودي الفا داش. حتى لما تجيب اس هتلاقي اس توحى هي فوق اوعى تمس مس معقول اوعى تمس دي ابدا انت دي اسمها ايه؟ الفا 1 هتجيب اس 1 التخيليه تطلع ورا يعني فوق ده ليه؟ معلش في الاحمر يلا بينا كده اهي حلو اس ورا ورا باي 1 وادي اس 2 اهي هتيجي نسافر تعمل ايه بقى؟ بص يا بطل بص يا بطل باللون الاخضر هتمسني من اس 1 تمس هنا ركز اهي بالخفيف وتمس من اس 1 هنا وركز ابوس ايديك ركز اهي ده بتاع 1 حلو بيتقلوا بالاسود في المكان ده اهو ركز المكان ده اهو يتقل والمكان ده اهو يتقل حلو وتيجي تقوم موصل من الكسره دي هنا والكسره دي هنا يلا يا عمنا كبير يعني اهو اهو كده هتعمل كده اهو دي باي 1 ودي باي 1 كسرت وصل بس 2 ووصل بكام ها؟ بس 1 ده والله العظيم ها ظل المخروط لما يتكسر ده اخرنا في امتحان يا اولاد ده اخرنا في امتحان كويس؟ شوف بقى ده ظل كله ساقط يعني الشبك بص هتعمل ايه؟ هتجيب انت يلا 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 كده من دي خفيفه خالص يلا يلا كده اهو بس انت ايه تعملها ايه؟ شد بالقلم الرصاص اللي شغله كنت اهي ده اسمه ايه ها؟ الشد. فين بقى الشيء هنا؟ ما تتفزلكش. اسكت عمود. وسيبه موازي. عمود على الخط، عمود من دي على الخط اللي انت جبته اهو وسيبه موازي. شكرا جزيلا. ادي الخط اهو ده يا باشا اللي هو ايه ها؟ اللي هو معلمنا كبير ها؟ يا ريس ها؟ اهو تمام وادي اطلع بقى فوق كده دي قدام مش اللي ورا دي قدام. اطلع بيها على القاعده اللي تحت على الدايره. وصلها بالراس وتك تك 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 ادي خلصت من ايه؟ زل المخروط طيب تعال معايا بقى بسرعه جدا نعمل ايه؟ زل مخروط زل مخروط زل مخروط ناقص اهو ناقص معناها ايه؟ معناها فوق دايره وتحت دايره لو فوق هتجيب دي وتجيب دي وتعمل كده بس الاثنين دول لو ده في الارض ها باي 1 هتجيب زل دي بس وتمس ايدين عليه يا باشا ما هو ده ظل عندك زي ما قلنا لكن ده ظل فيه من اي عادي تمام؟ تعالى نحل بقى بسرعه كده من غير بقى ايه؟ من غير اي حاجه اهو بص يا بطل بسم الله الرحمن الرحيم ادي يا معلم بس اطلع فوق شويه اهو يا باشا مخروط يا اولاد اللي عندكم في الشيت اهي حلو والمخروط اهو المخروط بقى حد يقول لي يا دكتور المخروط ده كان دايره مين؟ اثنين المفروض دلوقتي معلش ايه؟ انا بقى خلاص ده خلاص ما بقالوش لازمه فانا هعمله ايه؟ مش هينفع اقطعه مش هينفع اقطعه يا ولاد مش هينفع اقطعه المهم له دايره فوق له دايره فوق الفا وده تحت ايه؟ بيتا ده هي بيتا في الارض ودي هنا الفا الفا ده مركز والفا هي هتاخد زاويه 45 وتروح كده يا باشا وتعمل زاويه 45 هتعمل دايره قدها بالظبط ادي دي بالظبط بس صغرها شويه معلش صغرها شويه كده اهو يلا وتعمل ده ركز وهتجيب
لميسي كده مع الكبير مش مع الصغيره الكبيره ومع الكبيره كده حلو قوي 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 ها ومع شوف ده هو بيل ايه ده هو بيل ها اللي احنا قلنا عليه اللي هو ده هتجيب دي وتمسي ها بشكل عامل كده بشكل عامل كده بص هيبقى على شكل عامل كده تمام اهو يا ريس وده كده اهو ده الشكل مين يقول يا دكتور لو احطه على الاسطوانه كده اهي بدايه تمام ها هتلاقي الدايره دي الفا ودي بتاعت اسمها ايه ودي بتاعت سميها جامعه بتاعت الاسطوانه اسمها جامعه فدي الفا ودي جامعه اهي ودي الفا جامعه اللي بتاعت خط واحد مركز الفا ومركز جامعه هتروح اهي هتعمل دايره خفيفه كده طب الاسطوانه ده فوق ها الفا بيتا شوف بيكون مثلا بيتا الفا جامعه ابسلون اللي هي الابسلون دي هتجيب 45 وتنزل وتعمل كده اهو وتعمل هنا دايره زي ايه هنا زي دي بالظبط هتوصل خطين دول وتوصل خطين دول حلو الشكل ده يا باشا اللي هو ده مع ده مع اللفه دي مع الخط مع اللي بره مع اللي بره ده كل ده ظل ايه كل ده ظل ساقط وسيبوني بقى لما اقول لكم بقى فين هنا في ظل ناخد على نفسه نصنع نفسها هقول لك ازاي هتعمل ايه بقى بصين ده انا احمر اهو ده انا احمر من ده اهي اسقط عمود على الخط ده الماس اهو ركز خلاص الوقت خلاص الباب بيخلص وده هنا بص يا بابا مفيش حاجه هنا لان الضوء نازل مايل على ده دي منوره ما فيهاش ضل المكان ده هو يا بطل مين المخروط الناقص اللي هو ده اللي في المخروط ده هو ركز ده هو كده انها كده وكده ده هو يا باشا عليه ظل ظل شيت ما تتبلاش منه مش عارف ما يموت بس انت عارف مني كده اطلعها فوق ازاي؟ طب دي لها كام دايره؟ اثنين واحده فوق واحده تحت دي على تحت طلعها على تحت دي على فوق دي على الفا دي على الفا ودي جامعه طلع دي على الفا فوق اهو واعمل خط كده بين الاثنين والله العظيم ده اهو الزر بتاع دي المخروط على نفسه طيب الاسطوانه على نفسها هتعمل ايه بقى؟ ركز في اللي جاي الاسطوانه اولاد الخط ده يوازي فيها كيو فانت تيجي تعمل ايه؟ الخط عندك اهو هنا اهو اطلع عليه من المركز ده عمود خفيف قطع الاسطوانه في نقطه وفي نقطه طلع اهي فوق على الاسطوانه بص اهي طلعها يلا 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 استنى بخفيف على الاسطوانه المكان ده هو يا ريس اللي بتاعت ده دي بتاعت اي وبي بتاعت اي وبي اي وبي دي بتاعت سي هتطلع فوق سي على فين بقى؟ على الدايره اللي فوق او تحت ها واعمل خط كده يا باشا ادي زل يا اولاد زل دي عندك في الشيت اخر مساله في الشيت لن يخرج بره الكلام ده لو جبنا حاجه في امتحان هعمل ايه؟ اخرها ممكن اديك اسطوانه اهي وعلى مخروط اهي الاسطوانه هتكون تحت اهي والمخروط اهو المخروط هيجي هنا اهو هيجي فوق هيكون مكسور زي ده فانت هتجيب كده وتعمل كده وكده وتحط وتعمل كده اصبح شكل عندك اهو الخط ده بتاع ده وتطلع فوق يعني حط دي على الاسطوانه مش على ده على الاسطوانه اللي دخلناها ايه قبل كده شكرا جزيلا يا اولاد وان شاء الله نلقى معاكم تاني في محاضره تانيه ان شاء الله اشرح لك فيها ايه جزء في بقى فين في درس اسمه ايه المنظور المعماري لو احتاجنا حاجه زي كده ممكن نقول لك دقيقتين ثلاثه في الكلام ده ازاي شكرا جزيلا واشكرك